السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. دابا هاد النهار غنشوفوا الاحلام ديال المغاربة ونشوفوا دابا اول حلم. الحلم ديالي نولي بوليسي ونشد البزنازه. الله يسهل عليك تحقق الحلم ديالك وتولي شي commissaire كبير. الحلم ديالي نولي بزناس. الحلم ديالي نولي بزناس. شي باغي يولي بوليسي، شي باغي يولي بزناس. والله ما فهمنا هاد الحياة. الحلم ديالي نشوفك كتحترم ماماك في شي فيديو. حتى انا عندي حلم، والحلم ديالي هو نشوف اللوز كيدير بالدرهم باش كلشي يفهم بزاف ويعيش بزاف، ولا كاع يولي 10 ريال الكيلو، ولا يولي فابور حسن. الحلم ديالي ناكل اللوز باش نعيش بزاف كما قلتي. شي الناس اللي فاهمه الحياة تبارك الله، شي الناس اللي فاهمه الحياة تبارك الله. تحية خاصة الوسيم ارجنتينا. الحلم ديالي نولي باتمان. واش باتمان كان بنت؟ ما عمرني شفت شي بنت باتمان. كنحلم ديما بواحد البنت غليظة هي اللحم. الله يهديك اخويا والله يعفو عليك وما عرفتش كيفاش ننصحك. الحلم ديالي هو نتصاحب او اعطيني شي نصيحة اخويا درس. انا ما فهمتش هاد الكبيدات انا كيفاش عايشين، ما فهمتش هاد الكبيدات انا كيفاش عايشين. والله لا هاد النوع هاد البشر والله اللي كيعصبوني بالله. سير اخويا تصاحب مع كتابك، شوف واش غادي تندم في التالي ولا لا. الحلم ديالي المغرب يرجع كما كان في نقصوا الاسعار وشي تحية لولاد القنيطره. يكون خير اخويا، يكون خير ان شاء الله، يكون خير. الحلم ديالي هو نربح كاس العالم ونعطيه لك. ان شاء الله اخويا، ان شاء الله، ان شاء الله اخويا، ان شاء الله، وان شاء الله نربحو، وان شاء الله تربح كاس العالم وتعطيه ليا. ديالي نحل مشروع الشيخات. بسالة هادي، واش حنا شفتينا البزناس د البنات؟ الله يهديك اخويا، الله يهديك اخويا، صلي وصوم ورمضان راه قرب وهادشي راه ما مزيانش، وصلي الصلاة راه مزيانه. بغيت نولي الشجرة، ما كرهتكش تولي بقرة في سيدي قاسم. البساله هادي حنا كندويو بنيتنا وانت كتضحك علينا. بساله هادي. بغيت عا كاس ديال اتاي وميلفاي. شي واحد باغي يتزوج عايش مراتو عا بكاس ديال اتاي وميلفاي، حنا لقينا لك وحده. الحلم ديالي نولي اكبر تاجر ديال المخدرات في العالم ان شاء الله. الله يسهل عليك اخويا وتقاتل باش توصل للحلم ديالك. الحلم ديالي هو نشحن مجوهرات فري فاير. شحال راسك بالمعرفة وبالخاصه الشهرية وبشي لبسه الالفية. اما الالعاب راه هما اللي كيلعبوا بك، ماشي انت اللي كتلعب بهم. بغيت نمشي للجنة انا وصحابي. صحاب لك الجنة سهلة، صلي وصوم وتقاتل عليها، اما بالفم راه هي سهلة. الحلم ديالي نولي تقاشر. الله يسهل عليك اخويا تولي تقاشر ديال شي امريكانيه غليظة ما كتبدلو مع العام العام. الحلم ديالي دابا هو ترجع ليا راني توحشنا، ترجع ليا راني توحشتها اخاي دريس. انت راك ماشي كبيده، انت راك حميده البطل. والدعوة اللي غندعي معاك الله يعفو عليك والله يشوف من حالك. الحلم ديالي السي دريس مدامه زوينة، شوف لك شي سمسار هو لا يلقى لك الحل. بغيت نشري شي اشار، سير اخويا شريها. الحلم ديالي ندير شركة ديال الطوفيط باش يشريوه الناس في عاود المخدرات. هذا اخويا احسن، هذا راه احسن حلم. وتحية خاصة لعلي بناني، احسن ناس. باغي نتزوج خوتي زوجوني، ما كاينش امان بالدراسة، خلاص الوضع لا يطاق. هذا حلمي الوحيد of course عند الصوادره. اختي شوفي لك شي سمسار، اما انا ما كنتزوج ما كنطلق. حلمي نمشي لكوكب ناميك. الله يسهل عليك اخويا وطريق السلامة، ومن تمشي دوز موراي. باغي ننجح في حياتي وصافي، عاكل ونعس وانت ناجح. بغيت نولي مايونيز، ان شاء الله تولي مايونيز périmée. باغا نولي طيابه في عراسات ونشفر الدجاج اخويا دريس. داك الدجاج اللي غتشفريه صدقيه على الناس حسن وصافي. السي دريس هو الحلم ديالي نتزوج بيا السي دريس ادم. فو فو صبر على السؤال كي داير. فو فو بقيت انا مكمل انا كاع كي داير. بقى لي انا علي جاي انا في هاد النهار، بقى لي انا علي جاي. نولي نطير، تبقى طيري طيري حتى طيحها في شي مقلة وطيحي. الحلم ديالي هو نعيش حتى نموت. الله يسهل عليك اخويا، وهذا الحلم ديال اي واحد باش يدخل للجنة. الحلم ديالي هو نتصور معك. مرحبا اخويا، الحلم ديالك يتحقق دابا. الحلم ديالي هو نكون بحالك. الله يسهل عليك اخويا، والله يجيب شي حاجة فيها الخير. الحلم ديالي هي نقرا ونوصل داكشي اللي بغات ماما الله يرحمها. الله يسهل عليك اختي، والله يرحم الوالدة ديالك، والله يرحمنا اجمعين، والله يسهل اختي. وانا مامن اختي راك غادي توصلي داكشي اللي بغيتي. باغا نولي مهندس معماري باش نبني عصر جديد لشباب المستقبل. واش كتقصد اخويا؟ واش باغا تبني دار الشباب؟ الله يسهل عليك اخويا، وهذا حلم زوين، والله يسهل عليك اخويا تبني عصر جديد. بغيت نكون عندي الفلوس بلا حتى حاجة ونبقى ناعسه والماكله ما تساليش. تجوجي لك شي واحد لاباس عليه. الحلم ديالي هو نجوج بجورجينيا. واش باغا يتجبدنا صداع مع يورانتو؟ غادي يجي لهنا يحيح علينا. هاد المراة هادي راه مجوجه وعندها 6 ديال الدراري، الله يسهل عليها والله يعفو عليك. الحلم ديالي يا دريس نولي مش ما كيقرا ما كيخدم، ها الماكلة والنعاس. حتى المش راه كيخدم على راسو، كيقلب على طرف الخبز. الحلم ديالي نمشي للميريكان ونفتح la salle ديال الحديد وال boxe، مع العلم انا كيعجبني هذا المجال ديال السن 18. الله يسهل عليك اخويا تفتح la salle. الحلم ديالي ادريس هو نتلاقاك في جهنم ان شاء الله، راك عزيز. ان شاء الله اخويا، الله يسهل عليك، وان شاء الله دابا نتلاقاو ان شاء الله في جهنم اخويا، ضروري ان شاء الله غنتلاقاو. انا نجي ان شاء الله عزيز نشوفك في جهنم ونمشي بحالي. الحلم ديالي نولي بحالك، كنعتبرك قدوة، والله راك واصل ومازال غتوصل، غير ما كره هو ما كرهناش دير لينا شي فيديو على التدريبات اللي كدير في السطح. الله يسهل عليك اخويا، والله يجيب لك شي حاجة فيها الخير، وان شاء الله غندير شي سلسلة الرياضة. الحلم ديالي هو نولي حارس ديال المنتخب. ان شاء الله ماشي تولي حارس، ان شاء الله توصل للحلم ديالك وعاد تقاتل. الحلم ديالي هو نتعلم التيكواندو اللي كديرهم. ان شاء الله دابا ندير الفيديو ديالي ونعلمكم التدريبات اللي كنديرها في الرياضة. الحلم ديالي هو نصرف شي 500 درهم ونبقى نشير بها على الدراري الصغار حتى يبكوا بالفرحه. هذا راه حلم زوين، وهذه عقلية مزيانه، وشكرا بزاف، تحياتي ليك. بغيتني السي دريس نولي الزميل ديالك ونترينيو بجوج في السطح. ان شاء الله اخويا، انا ديما كنلعب الرياضة وما كانش شي زميل نلعبو انا وياه. الحمد لله انا شخصيا هو ندير معاك شي featuring، كتعجبني موسيقتك. ان شاء الله اخويا، وانا كيعجبني فلوس بوست فلو وكيعجبني بزاف وكنشكرو بزاف. الموسيقى ديالو خارجه من القلب، وفاش كنسمعها بحال اللي كنسمعها في العقل الباطني. بغيت الوالدة والوالدة يبراو ويبقاو فرحانين ديما. خويا دريس تهلا في ديك الميمه. ان شاء الله اخويا، ان شاء الله اخويا، والله يشفي لك والديك، وضروري غنتهلا في ديك الميمه. شي بيعه وشريه ان شاء الله اخويا، هذا ال projet هذا زوين وراك غتوصل فيه. الحلم ديالي هو نشوفك اخاي دريس قابط وظيفة ديالك وتفرح ديك الوالدة. ان شاء الله اخويا، ضروري ان شاء الله ناخذ الوظيفة ديالي وان شاء الله نفرح ديك الوالدة. كنشكركم بزاف، ونتلاقاو في الحلقة الثانية، واللي ما دوزتهمش غندوزهم، وما تنساش ديروا abonner والجرس. يلا بسلامه.